أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين اتبعوا وقال الذين اتبعوا وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ كرة فنتبرأ كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا
كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ما لا تعلمون